أزول أزول يا سيما نوانا مرحبا يسون وقاذي تبانا ونديني ثاني مير تنقرات وقاذي تراجون ونديني صحيت يا تصطص رمضان نون أسالي مربوح إن شاء الله. أسا كتوين بوغا وند لاروسات تمثوت وزمور ذا غنية أشو ثاقي ذي الفرن ساعة داخل مغتي تسورن واحد. احلى سلام، احلى تحيه لاحلى احباء احباء كولا. نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا قناتي شرفتوها. اليوم كولا جاتكم بمطلوع الزيتون في فرن السعاده، يجي بالسميد وحده، ما نزيدلوش الفارينه. تبعوني وتبعوا الخطوات وتشوفوا كيفاش نوجدوا المطلوع تاعنا. ثاني هي غتطفى غاون toujours presque la même recette. اشو مخلفة فيديو صورة تيكلت الفارينة كل تيكل تامي كذا كتطفى اولا الكيلة تساوي ثغنجيت مشطوح الملح ثغنجيت ظن في سكير ستمثوت ثمقورات السانوج السانوج وني حمية نسيال ون نحمية راه تيترارا اسنا ثغنجاين زيت وزمور ثغنجيتنا الخل الخني تكس الخفا ويتكس زعما زكينا تيددمم toujours تجضيط تمتش normal. سينا تجمام سوا ماني تياد يموزغيين voilà اتجمام كلها اي غير وندني غتتجمام كاكيا سوا مان شغل ونتي تخدم غا الفارينة parce que وراناكي نغد مليح يكون زعما ذا ورانني احرشا وني يفزوزين وينا غادا ونتي تخدم اتاركا mais خاطر لان وكاد يدخل la remarque قارن هذا ورن تجمع كان سوامان يتاكد résultat شكيت خاطر تواقي ينغض اولا ناكي نتوري حوايج راه نعرو كطاس هي انا ما تروزو داكني كي شغل تاركا تان directement voilà. اكاكي شغل تمحقما كلي غتستحيو شويه ومن بعد سينا غتتجم اترت mais ثرس دوغي مغروس تترزم شويه انا اتخفض. حبيباتي هنايا نحكمو السميد رقيق رقيق مليح ونحكمو شمو كل كيلة نحطو فيها ملعقة صغيرة تاع القهوة ملح شو ملعقة كبيرة ونص خميرة الخبز، نحكمو زوج ملاعق سكر، سانوج اختياري، وملعقة ولا زوج خل باش هكذا يمد لكم الطراوة وتكون هشيشة وتتاكل même غدوة من داك تقدروا تاكلوها وتولي normal. نشمخوها بهذه الطريقة، هذا هو القوام. ومن بعد كي نخلوها ترتاح شوية نبداو نخبطوها كما راكم تشوفوا. راكم تشوفوا بالسميد وما عجنتوش خاطر هذا السميد رقيق كيما الفرينه ما يسحقش نعجنوها، خاطر لو كان السميد هذاك الخشين شويه نعجنوه باش يذوب هذاك السميد، mais بصح رقيق كيما الفرينه ما يسحقش. وعلاش نتعبوا رواحنا رمضان يا رمضان ونزيدو نتعبوا رواحنا؟ donc مديت لكم هذه الطريقه ان شاء الله تفيدكم. خليته يختمر، تبعوا الخطوات وتشوفوا كيفاش نقرصوه. ثاني هي تجي خثيويا très bien mais dépasser لويا وكني يديفك le résultat ني بغيغ ذا قد كسا سترا غير زمور ثياضني نسترا زمور c'est pour ça سترا غير زمور ما ثرز غاكني باش يمكن ما بغي غاد كسا يوث سارا زمور اثنا البحر داكاك اتسعدي قولن داكي خمغا ولا نالقاق اتسعدي غوك ذاكس وبعد سينا تجي غترس شويه كمية وقت تلقاه النظام اه تقرصا كيف كيف اشو تلقاه غتسمير غزمور ارسل كثينيا وتسبيغ شطح شطح كتتوي. حبيباتي خليته اختمر مليح ومن بعد نحيت وحده ما حطيت لهاش الزيتون والاخرين حبيت ندير لهم الزيتون. الا حبيتو تديروا له الزيتون الكحل معاه يجي بنين، بصح انا حبيتها اليوم بالزيتون الاخضر. Voilà نقرصوها كما راكم تشوفوا، من بعد نديروها في واسمو في السميد رقيق ونخليها تريح شويه ومن بعد نكملوا الخطوات اللي جايه. بهذه الطريقه تحصلوا على مطلوع بنين. درتها déjà في الطاجين، اللي ما عندوش فرن سعاده وما شافش الفيديو تاعي اللي فات تقدروا تطيبوه في الطاجين normal يجيكم بنين. اليوم حبيت نطيبها في فرن السعاده. juste مي تكفى كان قارصني غادو غاي مغرصتي وكني غاستوثم تزمر ما استوثم سوفوس directement كنت تزور ما تساعدي ما كاسورولو ايوا كني هاد قاعدة الكل اما نستكاي ثالا مليح تسوفو ثالا les gaz ني لانداخي juste تسيحة يمكن. au même temps تفيريفي تمثوت نون ما الا تنتضاون ما ثوام تنطض ارتا الشطح بورن اسي سودا ما كهتوايم ذاك. حبيباتي كي تستعفى شوية هذيك كيما كنتو تشوفوا القريصه ومن بعد نحكموها داخل une planche ولا لوحة، نفتحوها كما كتشوفوا، نسرحوها مليح، ما تكونش رقيقه بزاف باش تجيكم من الداخل مليحة، ماشي كيفاش يقول تجيكم فشه وتجي بنينه، خاطرش لو كان ترقوها تجي كيما ال ballon voilà. بصح لو كان تخلوها شوية غليظة ماشي بزاف تجيكم في الداخل خيوط. هذا هو السر. تكملوهم كامل ومن بعد تبعوني كيفاش نطيبوه في فرن السعادة. درك نمد لكم كامل النصائح باش ينجح لكم، خاطر الفخ. وعلاش راني نعاود في المطلوع؟ خاطرش ديما كاين اللي يقولوا لي ما يخرجلناش ولا. اليوم مديت لكم كلش الاسرار، donc تبعوني برك. ثورا غاد كمية غاك تمثوتينو وتقارصغا كلي وكمية la vidéo وتوايم او نتسعدي même امكي شاي من ال four امكي اشو tendeur تخدمم اشو يكيقن. ذاكي تمزوارثني اسبا ذاكي ثورا اتيد دمم اتيد تسيما كاكي سو طرشون parce que سبارتي مزوراني، c'est pour ça ثوايم ال plan travail vide. اتيد تيغا كاكي نقلبو طرشونه، خاطر لازم نطيبوها على الجهة اللي الفوقانيه، ما c'est pour ça قلبتها directement على واسمو على اللوحة. ومن بعد لازم تكون الطاجين تاعكم سخون، هي قضية طاجين نون يرغى ايوا كني غتوض كان على ال four تشوف ميلا خيرا ثوفيا طاجين سما صافا تاع طونة دي حمو وتايرا وتشوفو يارا سينا تيتسلحو ما كسياقي سياقي voilà سياقي سياقي كان تيتسنسالم مي زادا ونشطار داك تتوشي ثارا واحد ساق قادي مانيس داخل ال four. حبيباتي هنايا نديروها في الطاجين يكون سخون بزاف، ومن بعد نرشوها بالماء كما كتشوفوا. انا هذه شريتها للمطلع ثاقو غاختي كاني ثمثو تصروشو يسي وكني يثفكو ذما زكوا، خاطر ما تصروشو تمثو نفوراكي سوامان استو غاي تزكوا rapidement يانا ثاذيوك تيبوينين. ثورة ترغى ال four، ال four ينو يقد يشاكل normal يقد تسرح مليحة، خاطر نينت tendeur ني خدمة غي تسرح تيمس لو كان دا tendeur ني normal ويد تفغا ثان tendeur ني خدمة وكي قالنا tendeur rapide normalement. هذه هي الساعة اللي لازم تشروها باش تمشوا بها فرن سعادة للمطلوع. اش تشايم شوية سفلى وسوا داغني تشايم راه ما يكفن واش نتشاض يقد تيتمسني normal اتغيقم ثبورتني واش تشوفوا سياقي اشو تمثوت نسميت الزيت شوية في تمثوت الفارينه جارتينا الفارينه تشوفوا directement خاطر خفيفة mais تمثوت نسميت تفقد شوية ماشي الزايت خفيف ما تطفض mais بصح الزايورن اثنا مشي قادا ونتفاغ. هاي لك النتيجة حبيباتي. الا ما طبت لكمش مليح من تحت قلبوها وطيبوها normal. هاي لك النتيجة خرجت رائعة. حتى نمشي دفا فغد اشكيت الريحة تاع زمور تحكو على فلاس تاكي وتسارع الزمور. انا نمشي دفا نغاو ندشو غاولا ناخذ الفارينه ماشي كيف كيف اولا نزاي شوية عف الفارينه mais يصحنا غدا ولا نيكيهان ماشي هذا الفارينه خاطر بزاف نثت les farines donc يا نسنقص les farines. ثورة ذاكي تيدي زماغ وتوايم مشي تفاغ تمثتني. هنايا حبيباتي درك نقطع لكم المطلوع تاع السميد. لازم نقصو شوية من الفارينه، الفارينه صح تجي خفيفة تجي هشيشه mais بصح ماشي مليح للصحة، donc ناكلو شوية السميد. درك نقطعها لكم وتشوفوا النتيجة. الثاني هي ثمثوتينو من بعد مي تبي غثاني مشي تفاغ تفغد اشكيت تفغد خفيفة تفغد ما شاء الله. donc ذاكي هاد كمية وكان نكزم تمثوتاكي خاطر بغي غتثويمو كم تفا ثاكي تينا كنيا ونسارا هزمو. هنا يا حبيباتي نقطع لكم المطلوع تاعي باش تشوفوا مصداقية الوصفة. انا نحب نمد لكم كلش من قلبي، donc دعم كولا. عاونوا كولا، ما تنساونيش، ربي يخليكم، ربي يفرحكم. هاي لك النتيجة خرجت خفيفة وهشيشة. donc حبيباتي، ما بقى لي غير نقولكم صحة فطوركم، خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اتاني ثمثتين وجد ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله تسيي ما كاين ان شاء الله وانا نفهم على كرا يديروا دي les commentaires. جاكم دي لامان دي تلويث على فيديو ان شاء الله.